بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا باحسن صحة وباحسن حال. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض جاتو الفانيليا بكريم شانتيه وصوص الشوكولاتة كده. طريقة سهلة قوي واقتصادية هتعمليها في البيت. يا رب يعجبكم الفيديو وتستفادوا منه. ما تنسونيش باللايك والشير والاشتراك في القناة، وشكرا. دلوقتي هنعمل الجاتو بالدقيق الاسبونج بطريقه سهله قوي بثلاث مكونات بس. عندي هنا 400 جرام دقيق اسبونج، وعندي 3 بيضات، وعندي ربع كوبايه ميه. هحطهم بقى على بعض وهضربهم بالمضرب بالكهرباء. الاول كده هضربهم، هلفهم، هعملهم على بعض كده وابدا اضربهم. بصوا الخليط بيبقى تقيل ازاي، بيبيض ويتقل طول ما احنا بنضرب. طبعا بياخد وقت كتير في الضرب، بس بقى لازم نلم الجوانب هنا كده علشان خاطر يتخلطوا صح. اهي الجوانب دي كلها كده لازم تيجي. هضرب بقى تاني، هفضل اضرب فيها كده لحد ما احس ان هي بقت فوم عالية كده وقوامها تقيل. ابدأ بقى احطها، اجهز الصينية او الصاج اللي انا هشتغل فيه كده. خلاص شايفين الخليط تقيل ازاي؟ هبدأ بقى انزله في الصاج، انا مجهزاه وحاطه فيه ورق زبدة. هبدأ انزل فيه الخليط كله، نحطها كلها كده بالشكل ده. وطبعا في الوقت ده انا مسخنه الفرن، لازم يكون سخن جدا على اعلى درجه حراره، وحطيها في النص وما تفتحيش عليها طبعا غير لما تحسي ان هي ريحتها طلعت، عشان تعرفي ان هي ايه استوت. هي لازم بقى تحط، بص يعني ايه، في كل الجهات كده زي ما هي، يعني تبقى متساويه، يعني ما تبقاش من حته عاليه ومن حته واطيه. لو ما عندكيش ورق زبده ممكن تحطي ورق كراسه رسم، ورق كراسات نضيف كده مش مكتوب عليه اهو. اهو كده عشان يبقى ميه واحده. هبدا احطها في الفرن من النص، ولما تطلع هنشوف شكلها ايه. دلوقتي هبدا احط لها ميه بسكر كده اشربها عشان تبقى طريه زي الجاتو. وبعدين هحط لها بقى الكريم شانتيه اللي انا ضربته، حطيت عليه كمان صوص شوكولاته.
حلوة قوي.